زول في الاول لا سما نول ارتدفنا عندها تونغان 14 افتكر عام 58 والساكين الفيشطار ومقارن الفيشطار لا جوناس ياك 5 جويي 1962 الوقت الاستقلال أولين كان في الحاجة هي ثلاثة هذه السماثين هذا فوز الفوز هذا المعاونات انتقل في بوش الرواد ما يهزمكم ربي سيس من تدار سيس من لاسوسياسيون اقل السوا لا قدرتي دوكنا هاك المال انا دوكنا كيف ما كان لي انا غنهضر فيون اسم كان ما شاف سين انا خمس المصلحه انا المصلحه خامنا المصلحه دايرنا المصلحه البلد ديالنا اي مثلا ليش يكون لنا اخلاق ولاش لي بارون ديالك في ليزيكول لي بارون ديالك ولاش في ليزيكول الجمال ونخضعن وغنوريو نفس كيفن وغنوريو نفس السن هسا كيما ما تهيمي في اليوم ما مشيت هذه فلاك ولا ندير عسما ولا لا يسون مرحبا يسون تنمير تنقرا. انا ريميرسي également la main tendue في الخدمه نسن في المجهود تنسن في اليونيون خدمان على تيت سي الحميد المقراني السنين عطاكم الصحه نزول دام قران في الاول في الخدمه كي تخدم كاكويت وبروفيت دارت وبروفيت لا جونيس يعطيكم الصحه. En ma qualité de premier magistrat de la commune et au nom de l'exécutif communal, je tiens à féliciter vivement et chaleureusement tous les lauréats le bac, la 6e de l'UBF, sans oublier leurs parents. اسناني تجميل تم قران تطاف الاول يعطيكم الصحه ويديك وين تسيروا في اليونيفرسيتي هذه سهله ربي نكون اقلام الفيرون لكن لله. هذا الظلم ايغالمون دونك هذا الظلم اي مقرانين النرويجيه اي مغارمنا اي المجاهدين اي لي كادر اي ويد يسعان تمثال تم قران ويد يعني تخممين نبغى تسديم تزمان نبغى تسديم تزمان تفوس تكفوس نبغى زكاك ندير منا هذه يطيل وحبيبه مكروايض هذه يطيل كماسه مكروايض باش ندوك لها فوس تكفوس فيون يديس باش نسكبن التزمات sans aucune distraction aucune. Et هنا ونطول غير في الاول هادشي ولا غير لاسوسياسيون مين طوندو سو بريزيدون باسكو شارك وسند ولا ليك البلديه او حوايج نيون اللوكال دونك واش عايله نديرها تنجمعان ايه ما لا تسيو غير المقرانيه pour lui remettre la décision اتاكواز لا ديسيزيون وكذا كيش نفكا باش تخدم من لاسوسياسيون نسل ايوا كذا سوال هذني البلديه غتسالك فيه وانا كنت عيوان ان شاء الله الماندرنا غادي لي كيد وانا المرد 2007 ان شاء الله باش نعاونات باش نكمل ثاني نقر لنا ويعطيكم الصحه. هذا الشيخ الحميد هذا الشيخ الحميد هذا لا ديسيزيون ويعطيكم الصحه وطول غيرها مونا الحمد لله ما استغفر الله.
إمي كان بدل الكاري أزيغ مازال نتشلقو غاز شوفوا ذي السيار نحن نافن السكار انت طرف زرد السوق هيا ثما ما يضاقي يرو النحضار ايوا كنا نصر الدار ويقادر ينغنوا الموت ذيك تجمع في زوق ومغار يلا سي الدار سوالي سفر يتشور فرنسا مقران يعمر يخدمني زوار يتغنين بموركاكور ويضم يرقيقار وانا لا تزال شتوان ذا الفوز مور تشويحتي هان السمساد سنوشو تفات الطلامير اللي درامية الرصاص دابنو لي كاد تنشكوال فادات فرنسا تغضر داسمير ريوكم غار ستمات صدق اللان تجمعت رفد نصر مرشكير اش حاجة خالي فوكان
اشحال دقا يفوكن نقرن يركزن جان تجالي وجيلا تدار غرقن ديك ذامان إذ غنجرحن أي لنروان تلموان إيكوما يفاك الحزن دار من ولوان والسن وينا السقمان 7 سكواسنا عدان سلغار وضرغان تمور تكوين تيلا اليوم تمغار تضلع كوسان تشانتي بردان تكان بكيضي الدريا ترواز جانتين ديك الزران تزرع ديك سان السمغيت تودر العالية ترواز جانتين ديك الزران تزرع ديك سان السمغيت تودر العالية تهمات قطرة ديال القوام وين تعاونوا يونا عكازي غيودن تونا ملي تشوف فرنسا هذيك الشيء اللي بدا تموتوا غاد تسيما ولا زي غنسكود مال تيلوفا الحيب يستوفا غنرو مطاسو ديالو فرنسا فين في محمد مالون ذي المخ كمال ترويح سمسا عبد الرزاق صحاب بيرتي في خدمن كتيني داغن اطاس سليمه تمنى كفودهم قران يعطيك الصحة ثاني نرجعينك. بين دينا غير الطاهر. واه طبعا بيرتي فيكم. والله. لا عادي هكا. ميرسي نوال. ربي شريف ثانية. دينا تزويرة يعطيكم الصحة أصحاب بير تي في. المرتم قرنت ستير زي الهان أنسوفي سون العسلامة نون تدرنا مقام فيلاج نور تدرتو في قارن سميت لاسوسياسيون مانتوندو. اسمك اسمه ما كيسمك اسمه فريون إلا ذاك وليدي اخترع لي اسمه يا أحمد فايقسنا لا تجملت كنا نقول لي يحضر غيرنا سيت مون خدمتي ستادير باش نوغل تسمع باش شونجي دو اوتر شوز باسكو تدري نزيك ما تفهم تدري نزيك القبايل تسمعوا لي زاكتيفيتي ولاش جوست تدارت ما يموتي ونطري تفرح تربح سيتو فانا كوني ونا شونجي دروت نطفي ديالنا لاسوسياسيون ديالنا نطفي درت العقول تدرت انا كيف لي مين سكوت انا سكوت سيت كري لاسوسياسيون كري دو 98 لا فين 98 زيفينمون معطوب يا زيفينمون معطوب زيد نكري نفات لا قصرا كيك شغل سي ان كوميتي من بعد من فوق لي زيفينمون معطوب فوق les 40e jour, on a créé l'association parce qu'on a trouvé un vide. Dagui, bien sûr, Jarno. On a mis un vide. نقول لي مزوره نعطيه الصحه خدمنا لي مزمر مي سي بلو فور زمينا دان ما تقيمتش هناك 3 سنين دون سكو زمينا لو كوني ماري نطال داك كي نفوت ان فيد ولا بلان فيرنا تدار تقيم بلا قرب انا نطال نفوت بليك عيان زمينا قريت لعبه ديال مقرن نعطيه الصحه خدمن باسكو قال يقول خير ونغير خدمنا كي باطل اتاسون زري ولا شنو المعنى نكون ميسنا شو الخدمه باطل نزرا كاش سافو دير يعارض خدمه البينيفولا كي تعارض سي با نيمبورت كي سي غون ريسبونسابيلتي تاك سوسيو كولتورال تاك ثورات مورا سوسيو كولتورال ثورة نخدم كلشي تقولي داكي نسكريف سي موضان باغ اكزومبل ولينا ندير موضين التداميت اون شارج يو سمحتي كان خدمم طاس ايفان د القديش نزه داكي الزمالت اين يرزان وقال يبليسينك سو تافرجانت وي الطاس يعني تفمون شارج يبليسور سو تافرجانت داكي غزران بلي تزمات تاع شدتي يعني مقصيح نصواطاس مستيدي باش تحط القديش نيت خدمت مسلي كون 2001 نقول لك خدمنا كويس يعني لو فيلاج لو بلي توشي سي بيان فيلاج نور ماشي 2001 كوماسي دوك في 2001 اون 2000 كوماسي التهديد قلنا لك ليزوتوريتي يا غدا كون نهضر بيان ندير مثلا جي كون شارج روح نكاشف دايره بليزيور ريبريز باسكو لقيت كي لا بروميير فوا لو غنستنسيت بون اسوسياتيف مع لاسوسياسيون ديالنا نستنسيت نزدنا راه شنو نستنسيت لي زوتوريتي بروميت بلي كتروح نتا لي كارتي تهدن شويه الغاشي فهمت تهدن شويه الغاشي و ميم طون كان ناخذ الواحد بلي كدير السنه تهضر لي جوناكي في الشوماج في لا كريزاكي في هذاك كويس على فون دو سينارا ابري دوزيام فوا ميشعل ونجمير نسنس لا بروف نكوني لي مونبرين ساعه داك لاسوسياسيون ساعه دو بليسي اللي قال مسيو احمد محيا ثاني بليسي خروج سبحان بليسي اللي يقولوا هذه السنس اللي نحملوا اذا راني ذاك غورنا ستا مونبر كي بليسي بليس نكون دينا نفد ديما يتسمى الغال ومن بعد مش على كني غلي الورش غلينا 20 ورش يغلي هذا لاسوسياسيون تجمع
وين كاين نجمع فني درنا هذا هو ديك العزيز هذا اكن مالنا كويس حاشا درنا يديروا الفلوس عايشين اللي سون بري اون شارج اما لوبيتال نسل جوست الا ما في دوسي يقولوا حنا لا ولايه بور لي انديميزاسيون وين يعني تفريد لاسوسياسيون ام كي تاع ريسبيري لاسوسياسيون تريسبيري سي زاديرون ورنا كنا باغ اكزومبل الغاشي الحمد لله الغاشي لنا في نسعى 700 راه يبارك 700 بيرسون يسعى ولا شو كسان 700 ترسي 700 كاين حتى هو يديروا في الغاشي 19 نتاع الغاشي ديك لابد صفات الصديق خاطي مليحه خاطر سان كونفيونس ديك وين بيان سور كونفيونس توتال كونفيونس توتال قلت زمر يعقلنا كاين وين يعقلنا باك الشرب فيس بريزيدون الشيخ لامين فيس تريزوري تريزوري troisième trésorier de Mouleux. Cheikh Taïeb, c'est un membre. Monsieur Mahia Rani, qui est un fondateur. Donc, aussi, c'est un membre. On a Boukri, le gaz de l'Amporan. On a l'Aql Nzik. يخدم تصيك خدمة في الدار، تصيك خدش بطل. سيد نيلاني c'est l'association sportive. قلبي. ما بعد ولا كذا كذا. مازال بك هذا كيان. السيدة كذاني أنا ويحيى مسيو يحيى أسوسياسيون وقينا العقل اللي خدم العقل تصيك خرج في الدار في السيدة كذاني بس بلا موسى وقع عبد الرحمن قرشاح سي ان ممبر دي بيرو فوالا ما باش نفكر هو اللي سمعتوا هذا رئيس المدينة نحمد كيدير أحمد باحية l'association الواقع ما كي يقدم البريزيدون سيتي لانارشي سيتي الحول الحكم الى لاشي الشعب ما كان الناس يبغى انا ما كنت نقدم كان ليزونسيال سيتادير جيري سولون الناس زيكني دونك يفو ابورتي ان سوبل نوفو ان جديد ثلاثة شويه جيري سولون من الوقت نتولا دونك يفو لاغريمون يفو ويهن يفو دي جون يتسزل اللي تقامن alors ils nous ont passé le flambeau donc c'est un ils nous ont passé le flambeau نكمل جوستنا كويساني ثلاثة ماكويت donc il fallait s'organiser donc on a نجمع لي جال وقاعد يبعنا الخدمة يحمل بعض كارتيسن نجمع الناس والله الشعب هذا ديزورغانيزي الحكومة سياقينا سياقي لانارشي ويهاد il faut qu'on mette un peu d'ordre donc les volontaires عطيت الصحة نجمع on a créé cette association d'ailleurs on a buté un peu sur اسم رسم كي l'association donc c'est que pour une main tendue tendant la main à ceux qui ont besoin voilà c'est à partir de cela ça a continué الحمد لله ماشي كنت يشكرني مالنا الفايل غادي يشكرن داير ساعه شكرا ما قديش يعني سني قضا يعني نزل سني انا كنت يعني السوسيال نظرة لكن كي كلاكي لا سوسيال تفتزيا مقرن يقول ما يدرس لا كولتور سنة علاش تخدم في لا كولتور Bon, on a commencé le social premièrement, on connaît parce que le social قبل la culture. Bon, ماشي المعنى سوا نخدم على la culture, mais c'est que le social يزور شوية عمتي إذا لي زوالينيس سيدي كذا يخصن ومن بعد هذه قرر وين نكوني نخدم لا ديستريبيسيون كان تعاون مدن العواشر قد يخصن تعاونيتين اما الماكله اما اللبسه اكسيتيرا لارتيكل سكولير شاك اني سكولير نقطو يا سنت نتفرق السن كلي كارطاب دي تروسو سكولير يوراش نتعاون يعني قد الا ندي موضان اما سبيطار ما يطلع بلي سي كراف سي كيك شوز يحواجني يعني المعاونه اني نعاونيه on assiste là une assistance matérielle تعاونيت ماتيريالمون يقدر يساني ان دي سي نخدم مثلا تكاسنا ندون يسي زعما نضحك شويه تعاونيتنا كويس وين نعم فولي كولتورال نخدم دي كونديتي
on organise des candidatés. Il dit par exemple les directions que on a formulé une demande à la direction de la culture de Chad Fkirikoul, un candidat on des galas artistiques. Des galas artistiques, par exemple le 5 juillet, Printemps Noir, le 20 avril, les occasions. C'est un truc théâtral, يعني تنشيط كاينه تكتيفيه كاينه يدنا الجروب بازار بيزيار فوا يعني عندنا في كايث كاينه ديجا سنديرلي كاليفينا في كايث او لا ولايه باش تقدم لنا مزمرين مسا ديفير طرافوا كان دانتيري بوبليك نخدم باغ اكزومبل ثم قبرتي هنا لا كومين تزمات ماشي لنا كان منا ولكن لا كومين تزمات وكيف نروح نبنيها السور باغ اكزومبل لا كلوتور ممكن يسيبنا ولات الحوايجنا نطاس ماشي دايرين زمراتي كندير داكينا كويس لا وين مازال يعني طاس امبورطون زبر لنا شوف فلاس سي تري تري امبورطون ستادير الحاجه الا سي راه كل عام ديك زمان تيخدم فيا لاسوسياسيون زمران اللي غير نابولي جمال تيخدم اون اسيستي صحاب باب الواد باغ اكزومبل كيسني كوين الماكله شورا كاميتي واش شورا كاسنا ليمونطاسيون على باب الواد كوي التلاميذ صوص باب الواد ماشي ميم با العاليه داير سدرعات دارمي جميل عندها بومردسه كي دارنيا كاين فليه بومردسه كي نشكي عليه مون براسوسياسيون روحنا لينا كسند الغاشي نقول ندير نطريت نداكي ام كتقيم تيلي كلنا هنا l'association هكا اسكو هور وين تريسي تقدم الفاون ولا مازال يكون يعني مازال مشوار ولا بزاف كل مازال تكمل توجور يكمل مشوار بزاف خلاص كملنا مشوار يرنا مليح يرنا مازال نسعى لي مونبر يعني دي تري بون مونبر نشكرها كويس يعني ونيون عطيتني الصحه خدمنا كويس كل واش مزمان بيان سور كنت لو مغار ونخدم انا باسكو بالك راني مجهوديس بالك كيف واخد كاين زمان في كابيس كثريس معناها كل داكي نخدم سي بور لاسوسياسيون ديريكت تدار لي زانتيري نقول لك تدار كاين زانتيري ونا كان انتيري فريق دي مزدا كاين تعاود السنه دي مزدا نعس نعس زانتيري تدار يكون غير دي الزمان تحبس هذا هو انتيري تدار حبسنا فوالا كون ويكات لي زاسوسياسيون نورمال اسكو تخدم ياك تخدم تمعاون كاع لي زاسوسياسيون ديك الزمان لا نتمعاون لا نتوقينا جو كروا 18 اسوسياسيون فين كاع مكونين بوركوا بو خدمنا راه كاين خدمه كنقول ثم طومبو لا كاين اورغانيزي كاين ولا يدور حوالي فينا صدقيت 50000 نهار ليد 50000 عاوني 3000 خدمه طومبو لا يدير غاتي الدراهم هاد ما يصور ذاك نصرفوا دون الكادر تاع الدار هذا نصرفوا دون الكادر دو لاسوسياسيون هذا نصرفوا دون الكادر دي زاديرون تيفي ولا تجميل تم قناه من درزه مغورنا كاين تكملها كان والدينا مشي البريزيدون لاسوسياسيون باسكو كدا جي لا غورسن كان صافي 3 ans سا داكشي يديك وين غورسن سي اسوسياسيون زرا تاكتيفي مليح خاطر باغي سنا كاينه شويه ما فولونتير كان هكا واحد 4 خماس 2001 كي دينا مشي لو بريزيدون دي زيفيرمون قاعدين داكي زمراك دينا 100% غراس على لاسوسياسيون لا مونتوني شوي قاعدين ننطل شوي قاعدين نصواني اللي احلام بيت وطبعا يعني ذاك الحكومه يعني غدوانا كشويه طاح لو كان بيان سور نقدر نخدم كاس الجو قال لنا سي سون بيان جوابنا بينيفول الطوموبيلات ناقص الجواب لا على كل حال لا دي زامي لاسوسياسيون اللي تعاوننا مي بري فورس ولا عيان شويه لينا كاين ناقم مزيك انا عارف يخدم مزيك الزمر دا يتسمك هذا كان ما يتسمك هذا كان كيخدم مزيك تجمع حتى وين داكي مزوال هذا أقول شكر أخونا شكر أخونا أخونا قال لي جانا قال أخوان يخدمني يعني تدار مليح الناس يعني في الساسي صحان كنا قالوا خلينا زمان فهم ما شمتوا فهم خلينا نسعى فهم المشاكل نسعى كذا فهم يعني وقتنا فهم لكن خلنا كنا نخدم درسي عرضيه نسلموا لنا كلش شويه منجمر وقتنا فهم الورسول الوقت كي فهم العقل كي مورني زين كلش زقرين كلش فهم ما شم الوقت نعم الوقت كي سورة كلش الله يبارك لي جانا كي خدمت على فولانتي خدمت جزائري كذا فهم
كنا زمانينا نخدم كان يعني الحاجه الداخليه كان فهمت ونشوف على برا ونشوف على كذا ونشوف حيث فهمت الاخرين غيضيق ما شمتورا سورا الله يبارك لي جان فهمت ديفلوبين السنان فهمان تجلن شحيث تجلن كذا أشيء. يعجبك وين يخدمنا كثيرا؟ نعم. ناك يعجبك وين يخدمنا كثيرا؟ يعجبني مليح ونت فعلا فهمت العقل لما قال أما ثورة أما يعني عدم المستقبل فهمت سعنا فولنتي خدمان سعنا الإيمان خدمان مليح يسدر ثقينا خدم كل المجتمع ماشي هي وين كان نخدم خدمنا كل عامة أو فهمت العباد يعني أنت سعنا ساسي سعنا خدم مليح العباد فهمت انت يبغانا تبقى انت دير ثقيل سيرتو تدير ثقيل نبغى شي تبقى اكثر توزرين فهمت اكثر تجمعات فهمت والعباد فهمت يكاثن فهمت خدم المستقبل نسن العباد يكاثن مثلا الجيل التاريخي يقال يظن الجيل اللي يدون فهمت سمعت علوني هدف ننساش الصحه يولنا يخدم فهمت الور ماشي ما نسكن نخدم المستقبل ان شاء الله فهمت الوضع العباد يعني انا نجمر انا يعبر الانسان يعني فهمت وين يعدن وين فهمت الوضع نشكر مليح يعني وين يسعى لا فولونتي وين يعني سمنين اين الهاني تدرك وين يسمنان الشعب العباد فهمت ونجمر انا يعبر الانسان يعني وين يسعى لا فولونتي وين يسعى يعني تخبي من على الزاز خمنا اكثر فاكثر فهمت Je représente l'association La Santé Guintisbelt. Je tiens à féliciter, je dis bien, je tiens à féliciter l'association Mentendu. Vraiment, il nous a aidés, vraiment, il nous a aidés. Vraiment, le tournoi est organisé au niveau du CSP. Mais avec l'aide de ça, surtout, je précise et je souligne, le président seul, il nous a aidés vraiment à fond. Je tiens à le féliciter 1001 fois. Et merci. Merci. تعاون كان même في ذوك اللي وين غنت تعاونيت. Même si ذوك اللي وين غنت تعاونيت. Je tiens à le féliciter pour une deuxième fois et à féliciter tout le staff sans exception. نوذر فلاون قبري ذور مقراغيون حارغ وانا ذاكوان أهاني ذاكوان يتشرولي وشادها حيوض ذي الماون هو الغاسل هروفي غري. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ختم كني عادين لك ترى فيما يخص يعني غيني عدان تن لا كايد العقد دار نخدم المجهودنا نزيحني وشنو هو الامكانيات ما شام ثوره الامكانيات لي مويان ماشي ثوره تسمى لي جون صار لي مويان باش الحركان باش يدون صار لا ساكريفيس يعني باش يدون خاطر من الزيف كنا نخدم الواجب ناقص كي كونسيرك الوقت اذا شو قلنا حاشا فهمت مثلا الجنازه اي ثوره ولكن جماعه دي توسعن ماشي الجنازه اللي كان يخدمني تسمى خدمني الحيين الميتين كان قراكني ماشي كانوا قاعدين يموت كنا الوقت نخدم لونتيرمون ياكي نساك المعاونه كان هكا نخدم زكا مثلا نتعاون في الجنازه وشنو هو الحمد لله ثوره يعني ثوره اخيرا كيما خاطر كذا كني مرني مثلا 4-5 العقل كتسيلين ثوره الله يبارك ثاني الجمعيه ثم قرنتين الله يبارك يا راه مختصين وكل يوم ذا شو فهم ذا شو بغرا شو كذا طونديش كيما رني تسمى ذي فلاح صح ولكن اول وقبل كل شيء يعني على كل حال قبل السؤال اللي يتصل لك يعطيكم الصحه بارك الله فيكم يعني ان المقابله يجي
ونشكر لاسوسياسيون هاكي مليح لاسوسياسيون العالي خدمني ربي خدمني العبد على كل حال خدمني الانسانيه ونطلب يعني ان شاء الله مثلا نكمل اكثر وكاين باش تسيلي تدار ثقي مثلا تسيلي فيلاج اكزومبلير هكا ما يعني قريه مثاليه اما كان يعني اذرنو اكثر وكاين ان شاء الله اذرنو فيما يخص الانسانيه فيما يخص المعاونه خاطر الرسول عليه الصلاه والسلام يقرأ وين يتعاونوا ذيك القاعه اكيد يعاون رب العالمين سبحانه وتعالى يرحم من في الارض يرحمكم من في السماء ولهذا نطلب ذيك السنه يعني ان شاء الله تشجعنا دائما وسعوا التضحيه الكامله ان شاء الله ونكمل الخدمه السنه وبارك الله فيكم اعطيهم الصحه. ميرسي يعطيك الصحه. Bon, je voudrais rajouter ceci pour le témoigner. Parce que l'association ne date pas d'aujourd'hui. Elle date depuis les événements de la guerre. Ça fait c'est une continuité sous couvert de l'association pour régler les problèmes et pour ne pas s'approcher de la justice coloniale. Donc on a une aide. Elle a plusieurs rôles. Elle cotise les cotisations, les moudjahidines et tout ça. Donc, c'est de l'histoire, bien sûr. Donc, ça ne date pas d'aujourd'hui. C'est l'Imzwoula, ça a dépassé le flambeau de génération à l'autre. Nous sommes à la 3e génération, je crois. Hein, la 3e génération. C'est une association qui a œuvré bien avant Stiqlal avant. D'ailleurs, tellement que maintenant, un beau jour, je crois, les événements, tout le monde se souvient, où l'île de l'Ascar va massacrer. Ils ont le projet à quoi de massacrer tout ce qui est homme. Donc ils ont réussi à tuer avantage. L'histoire en témoigne. Je crois, mais il y a quelque chose à rajouter, monsieur. Deux babas, pendant la guerre, qui s'occupaient de la tête d'Afrique. Il l'a géré, au profit du FLN. Voilà. كاينه لاسوسياسيون كيما نطوندي في الفات دوبي 98 اللي غيد السن خدم اسيدي نونعيت بيان ديماريت بيان دابري وغالا حبسه شويه كنيك واحد عامين غاشو ومن بعد عطيت نصحها ساولني يد لا ديرنيير فوا كيني من خما كاينا لاسامبلي جينيرال نجمع دوك تدار باسكو في كان البيلون ماشي د السلطنه وين طفن كان كواسيو تحرك راه نجمع دابي تدارت في كان البيلون سيدي هذا شي قلنا ندي صورديا وين يبغانا ديك الشيء ما ديرو هاديكي نغمى تعيين لاسوسياسيون كينا وثدوي كاع نظني سيدي الحمد لله تدارت كينا في كان ثقه لاسوسياسيون كينا ومن بعد نندم كوني قيل بكذا كراي قيل بين ستنيا نبيت وسند ستنيا نبيت وميم طا ابري ساولني نندي لقد وغلط داخلين نخدم تذوك لي العالي نتعاون فراس داخل والسلام عليكم. سي سا لا ديموكراسي فوالا اكزاكتومون فير على خاطر لاسوسياسيون كيما نطوندي سي ديموكراتيك ماشي دوي كادني السلطنه طفن كان كرسي حرك ولا حد تخدم لا ترونسبارونس توتال Bon, dans quel point l'association Guinef se doute d'une manière démocratique vraiment avec la transparence totale. C'est le monde d'ailleurs les membres, mais c'est qu'un membre, mais l'Assemblée générale que les adhérents t'aident. Les membres. Voilà. Il faut que le premier mandat, après le deuxième mandat, troisième mandat, toujours avec l'Assemblée générale des adhérents. Il y a surtout le bilan, toujours le bilan financier, le bilan moral, toujours c'est la transparence totale. Après les actions, l'association c'est transparent vis-à-vis des adhérents. N'importe qui il a le droit de faire des le bilan, c'est un point très important. C'est-à-dire la transparence une crédibilité l'association soit vis-à-vis les adhérents vis-à-vis les غاشين برا غادي تعاون مليح سيدي ريمان سان كونفيونس الصداقه كويت ولا انا خاطر تيسير خدم
يعني دفكنا كاين يروح عندك لاقاكي لاقي يعني بعد تدير لا تاكي شكورا لا دايره اشاك في دوموند وخرنا عيال تيرمو لاعب طفل ديك السن وغنحصل وبينو وبين راني رومبلاسا ولو دير ها يقول دير عيال قال عيال طاسي نخدم ما هو هربك ميزون با تروفي دو رومبلاسون البروبليم سي سا بسم الله الرحمن الرحيم. Je remercie les collègues d'abord اللي قاعد يخدمنا في l'association هاكي. Je remercie encore التوارا القالا اللي نخدم هكا قلتاكي grâce aux jeunes village nord la vigilance c'est-à-dire تعدى بيان بلا لهم بلا شيء. سي تو. السلام عليكم. يعطيكم الصحة. مزايد الريون ولا يسمحوا. ثورة نطلب الجمعية ياكي ثورة نخدم بارك الله فيهم يعطيهم الصحة. وشنو هو نطلب يعني اذرنونا السيوسان شويه الخدمه السيوسان شويه الخدمه كوارتي مثلا ثورة ماشي اللي انتم مسالين اللي جوناكي الخساره كذا كذا ماذا بك هذه الامر بالمعروف والنهي عن المنكر يخدم يوم الحاجه نديرها تحبسان يخدم ثورة مثلا ماشي مثلا كل حاجه تصدر وبوليس حاجه باش تطلع كذا وماذا بهم السيوسان شويه مثلا زرنا المحيط زر مثلا تدارت اين يخص مثلا زمرنا افعال جنودي مثلا قبل لوتوريتي النظام وبارك الله فيكم. صحيح. كنهضر كان فيني بغا نخدم سكواساكي الوغ نسعى دي زوريزون نسعى دي زوبجيكتيف اتنت ان شاء الله سكواساكي باغ اكزومبل نبغى نبنو لو سياج لاسوسياسيون في كياد لا بي سي لا ديسيزيون بوكال باقي كان ريراونا دونك البوت نعم زوالو نسعو اخر باسكو من نسعى اخر دونك تقدر تقول تغلى افي غاس نروح نكوني ادي قيم لاخر بخامني يمكن هذيك البورصه دونك وليد ساسي صحان الوقيله مزوالونا نسعى دي زوبجيكتيف اللي يظن البيتوناج لي ريول اللي كاين عندكي يفعل لنا كي تدرتكي مازال ثورة ذكاء دونك نبغاس نخدم البيتون ونسوثور لا بيسي لا تعاون الشعب نظن يزمنا غيعاون باسكو الخدمه سي ان بروجي مقران il demande des moyens financiers, matériels. Donc, on souhaite organiser maintenant, on s'aide des projets la colonie, on a formulé une demande à l'académie, à la direction de l'éducation, on demande un camp d'été, ونسوثر يعني ثلاثة بيش كنا يمكن دوا جيناك نكونين نسمع on a accès sur le social مليح أشيمي ماشي السوسيال اللي يعجبني كان غيمون زمان كان بي الغالب اللي مو سعوال السوسيال يسهل تخدمه مي الكولتورال إلا قلعد إلا الكولتورال كاع إلا قال لي دون نكونين نسوثر ويدي إلا الدومين ديال لا كولتور مرحبا يسنا دعاون الدروحان ماشي نو كارتي كان نماذج اللي اون ديور دو كارتي نكون حوايج ثاني نخدم لا كولتور مليح باسكو لا غاب سي موسنون السينير اون با دون دومين كولتوريل دونك حوايج ثاني وين بغانا وين زمرنا ديفكوك افوس مرحبا يس ونكون نيلي دست نعاون وين منزمر والسلام عليكم صحيح تسمى كيدو فهمني لا قد شاكا كاين من بعد كاينين واعر نخدم يتد تدخل ناصر نورمال الوغ لاسومبلي جينيرال اللي عندنا جبدني كيف حرص اللي جبدني قلع الجباب يعني الميدي تعجب تدر تاكيني تكشم واش تاكيني بوركوا كيف نخدم يعني السيد كيف خدمن يرنا الى وجديد زيكني ثلاث تدر ذا شو تدل 200 هذه مثلا ثاونا نطلنا ديوال دايا لا يعني لو رول تدر سيت كوميتي دو فيلاج اون كيلك سورت الحمد لله ثوغال سي اون اسوسياسيون plutôt social. Socio-culturel يعني. Social, beaucoup plus social que culturel. كان دينا كان شي خرا محثوره مازال لا كولتور اللي مازالو تسنك شي مرة مليح من شاء الله الخدمه ساكوي تاول باش كاين كديك سوا تصورنا مي ثورا السوسيال يعني لافونس دو مانيير يعني فورميداب السوسيال يعني ولا كتهدر ثاني وفلا كان مثلا نفغاو كنت ان بو بارتو كان بدات تسعو يعني une renommée presque régionale كديني يبدا سالا رونومي كي غيجاني يعني نكشمد
ان كاين كشمول يخلي قال مع غادي نفكاني من زمان ان شاء الله وربي ولادي يصلح ويعطيكم الصحه. ولتك كان تي ريميرسي اكويد دي عاون ثدرتك اما سي صورتين اما السلعه السعاود غير تعاون نتصل سماي بارك جو تيان لي ريميرسي فريمون طفنا فاش مليح سي سنين لا تقراص وين خدماني بالكراكه كويت ماشي دغا تصح الجواب نتاع كان كويت مي لان اللي ركازن يقلان فيها نعاون مليح حمالتي كاين جو ريميرسي بارتيكوليرمون يعني خصوصي لي مومبر لاسوسياسيون ديال الدم يكون صحاب لا فيجيلونس اللي كان في وسط القران وبلا ما نتو في فنانين دوسان كندير فنانين وسند سيدي بينيفول باطلي دوسان كيزوج ولا ميداكي ولا كندير استرا تجبل تاع القران يا سنتيها مستيتي اما جديا لا شونتوز ناض زعما لا فوديت زعما جديا نعاونيت مليح وفلا كنا كلشي كاين في وسط القران دينا صح بلا ما تلازاتي ولا حاجه نفكي في وسط القران جديك كنا كنت لونسي نقويت المايو نقويت الوقف نقويت بارتو لاسوسياسيون اللي مول لاسوسياسيون نفينونسيت كلشي توساد عطيت الصحه سي غراتويتمون سي همستي داني كي مثلي عشان نعطيك الصحه ميم ولا كي مليح نزر ونبدي لك شويه حوارس ندير ونابلا بديت شويه ياك العجال يعني اسينا ثمير تمقرانت عطيت الصحه اكو فنان يعاونوك امس البعد امس القرب امس الجيب امس تيت ويني وانا تيكي طومبولا اسينا ثمير تمقرانت ويا نوتسونر الغاشي بلي كراب ويني وانا تيكي طومبولا يكيد خاطر في لا رشته كاين طومبولا اسيد ندم اسيد نخدم سي دون دي كارطابل بور لا رونتري سكولار اي وراش مول سبتمبر ثمير تمقرانت يعطيكم الصحه كاين يعني ثمير تيكتيني ديسكسان فلان ثمنير في بير تي في تلفزيون بربر سيدي وختيني ان شاء الله تصدق المناسبات وتستكير ديالنا وتزرب باش نخدم اسيدي وثمنير فيك نحضر ديبلوم دونور يمات شهور كي ديالنا الحفله كنخدم كان 5 شويه دايما زمرات في دفك اسيدي نورمالمون أمدينا يعطيكم الصحة ثانية ونتمنى تسير ميليتون غورنا هذاك نحوايج مليحة كلاعب يعطيكم الصحة جو في ابل تو لي زارتيست زمرت وين يبغى هذيك حفايس أيدينا ثانية يعطيك الصحة كنا سمعت الدرسنا تقول كنت دار تمزور ثكويت زمرات كنا كبا فريد لاسوما كيتصورون بي ار تي في سي خمد نتاك في وسط القران بي ار تي في لي كارتا قلت شي نرا كوميتي ديال ماكولي شوم تيكاردي ونتسكي تيكاردي ونتسكي ورا ولو كان نسعى انت جات نكثر ولو كان تكون نتعاون بي ار تي في باش ترونسي بس سكوس 2002 ابي خاطي يوقف لا سكوس 2002 à 2000 لا شوف بارابور نسا طبعا لي زاني كان سازيك لا كنت كتلاقى اسمك ديمار بي ار تي في بي ار تي في مخصوص ديماري مع دخل سميت لي كارتا كويس لا ذاك يكون يغورنا وني لي بريمي يعني بي ار تي في لا روينا انكدوت داير لا سيل بارابوليك كشمل الحبس جو باسي لي كوليكسيون بيان لا بارابول كشمل الحبس الى فالي ان افوكا باش تدفع لا بارابول الحبس ولا رومونتي ذاك ولا كل دي ليستوار بارابوليك شمال الحبس ام كيكا صدق اسمي نخدم لونتين بروميير اونتين داكينا بون تزمت يا دي كونفلي كلش عندك كني وينك بلاصينا بارابوليك من تاع الحبس يا وي لا بارابوليك وين تاع الحبس افيك لانترفونسيون بلات الدارت افيك ان افوكا اون ريوسي نشوف لا بارابوليك الحبس اون لا ريست اي وي لا توصل وي في موتي كير لا بارابول الحبس تاكيد هي راه بارابول الحبس اي وي قلنا لونتيني الحبس 92 سي لا باز ريزيرفي على كولتور دونك اون بارلي دو وكاين سكواش 92 اي غير قلنا لا بارابول قلنا تاع الحبس وين درت بلاصه كنت وين تاع الحبس اون ريوسي نراتيد نريكوبيري سيد نعاود طاجت ولا ديماري بي ار تي في ديماري يدنا عليك فوالا يرحم والديك